اللي مهيب في بنادم هو أنه قنطرة ماشي غاية في حد ذاته. اللي مبهر في الإنسان هو أنه مرات يكون مهيب، مرات تدخر عليه الدونيز. قبل ما نبدا بغيت نفكركم تزتموا على البوطونه ديال السبسكرايب وتعطوني الاراء ديالكم على الفيديو في التعليقات فاش تفرجوا، وحتى الاقتراحات للحلقات الجايه. القصه ديالنا تتبدا فاش زرادشت اولا زراثوسترا قرر يهبط من الجبل باش ينشر الحكمه ديالو بين الناس. وصل لواحد السوق كانوا دايرين فيه الناس الحلقه تيتسناو واحد البهلوان تيتمشى على الحبل. زرادشت كان مع راسو هذه هي الفرصه الملائمه علاش تنقلب، هو يبرك عليهم بالدوابه. انا جيت باش نعلمكم كيفاش توليو بشر مهيبين. البشريه هي صافي شي حاجه اللي ديباسات. قولوا لي اش درتو نتوما باش ديباسيو البشريه ديالكم؟ البشريه راه غا صراط بين الحيوان والاوبرمانش، صراط تحت منه الجحيم. فاش سال الخطبه ديالو بنادم ما فهم حتى لعبه، وصحابو ماد السيد غير داوي خاوي. كاين كاع لي صحابو باللي هو البهلوان اللي تيتسناو فيه وتكرشخوا عليه بالضحك. زراديش تعاقب باللي راه ماشي كلشي غيفهمو، هو يمشي يكمل الطريق ديالو تيقلب على الناس اللي تيستحقوا فريمون يسمعوا لهضرته واللي غيكونوا البذور ديال الاوبرمانش. هما تيضحكوا ما فهموا حتى لعبه. انا ماشي الفم من هاد الدنيا. اصل تاع المفهوم اوبرمانش بالالمانيه مكونه من جوج كلمات، اوبر اي فوق ومانش اي شخص، اللي تعطينا فوق انسان بالعربيه. الفكره جات لنيتش فاش سول راسو نفس السؤال اللي سولوه جيري سيغل وجو شاستر خوتنا اللي اخترعوا سوبرمان. كي غادي يكون شي انسان اللي متفوق على كحل الراس العاديين؟ غير هو شاف السؤال من ناحيه اخرى، الناحيه ديال الكفاءات السيكولوجيه. اللي انسبيرا لي هذه الفكره هو النظريه ديال التطور ديال داروين اللي كانت يلاه خرجت ديك الوقيته. يعني السؤال اللي طرحو نيتش هو كالتالي: دابا بنادم كان قرن من بعد ولا انسان، اشنو غيجي مورا الانسان في حد ذاته الى حتى هو التطور؟ الكثير من الناس في العصر الحالي ما تيفهموش نيتش ولا تيسيئوا الفهم ديالو، وهادشي بسبب التأويلات الخاطئه اللي عطاتها الاخت ديالو للاعمال ديالو مورا ما مات، خصوصا ان الزوج ديالها كان انتي سيميتيك وبرونازي. Then obviously you agree with Nietzsche and his theory of the Superman. Yes, I do. So did Hitler. اولا حيت عمرهم اصلا ما قراو نيتش وغا سامعين به. Nietzsche. You haven't even fucking read any Nietzsche. داكشي علاش في هاد لا فيديو غنحاول نشرح لكم بقدر الاستطاعه داكشي اللي فهمت بالاستناد اساسا على الكتب ديال نيتش Thus Spoke Zarathustra و On the Genealogy of Morals، بالاضافه لمقالات ومصادر اخرى على الموضوع. اذا شنو اللي تيجعل الاوبرمانش مهم بزاف لنيتش؟ واش هاد الانسان الخارق حتى هو بحال سوبرمان تيخرج الليزر من عينيه وتيطير في السماء؟ He who would learn to fly one day must first learn to stand and walk. One cannot fly into flying. That is not mine, that is Nietzsche's. هو تيطير لكن ماشي فيزيكمون، لكن مورالمون. الفوق انسان ديال نيتش هو واحد الانسان اللي قدر يتفوق على راسو سايكولوجيا وقدر انه يتخطى المنظومه الفكريه التقليديه وتتحدى المرجعيه الاخلاقيه موراليتي اللي سائده في المجتمع ديالو. الايمان باللي كاينه واحد المرجعيه اخلاقيه يونيك ويونيفرسال هو حاجه اللي تعطي للبشريه المعنى ديالها والهدف من الوجود، واللي هو بالنسبه لنيتش مجرد وهم. من هذه وجهه النظر اوبرمانش هو الشخص اللي كيقدر انه يحطم الاوهام. اوبرمانش واعي ان التعريف ديال المجتمع على الاخلاق محرف. Society doesn't care. Society sucks. I don't even consider myself a part of society. اوبرمانش عنده مرجعيه اخلاقيه ديالو. ماشي بالضروره تكون عندك واحد الحقيقه مطلقه باش تعيش واحد الحياه عندها معنى a meaningful life. وهنا فين كاينه الحلاوه ديال الفلسفه ديال نيتش. الا ما كانش نظام اخلاقي مطلق فهادشي تيردنا احرار باش نصايبوا المرجعيه الاخلاقيه اللي بغينا والمبادئ ديالنا. الايثكس تيولي واحد العمل ابداعي خلاق اللي تيمنح الانسان شعور بالسعاده بحال الفن. نيتش تيسمي اي واحد تيدير هادشي اوبرمانش. دونك منين تجيب المرجعيه الاخلاقيه ديالنا المصداقيه ديالها الا ما كانش من الدين والعادات والتقاليد؟ شي حاجه الا خايبه ولا زوينه ماشي بالضروره توريها لك شي سلطه عليا، لكن غتكتشفها من التجربه الشخصيه ديالك. وحتى الا ما عندكش تجربه كبيره في الحياه، هذه هي الفرصه باش تحاول تجرب في حياتك قد ما قديتي. وبما ان الحياه اقصر من انك تفهم كل شيء فيها فعطى الله الكتب والافلام. الحنش اللي ما تيبدلش الجلده ديالو خاصو يموت، كذلك العقول اللي محبوسه وما تتبدلش الافكار ديالها ما تبقاش عقول. وهذه هي القدره الخارقه ديال هذا السوبرمان، لأنني عندي قوة إلهية خارقة، وهو انه تيقدر يبدل الافكار ديالو ويتعلم من الاخطاء ديالو وتيولي يشوف الاوهام اللي كان عايش عليها في الماضي. وهادشي تيخلق الاوبرمان في الشخص وتيجعلو سوبريور بين. الاوبرمان تيلقى معنى في تماره اللي هو فيها.
الاوبرمانش تيعرف بلي العذاب وتماره هما جزء من الحياه، هو تيرد هاد العذاب في الصالح ديالو. الواحد هو اللي يشورط راسو في العافيه ديالو. كيفاش بغيتي تنوض من جديد قبل ما تولي بعد رماد؟ يعني راك انت ملي تزاديتي راه يدوزو عليك اوقات صعيبه في الحياه، ومكفسه اللهم تكفاس عليك وانت تتحقق الاهداف ديالك. اوبرمانش هو اللي تيتغلب على راسو. نيتش دائما تيأكد ان داكشي اللي تنديرو هو موتيفي بالرغبه ديالنا في السلطه، the will to power. الرغبه في السلطه ماشي هي ببساطه الرغبه في التسلط على الاخرين، لكن الرغبه في اخذ زمام الامور والتغلب على النفس ديالك. Power is only given to those who are prepared to lower themselves, to pick it up. يعني الاوبرمانش بالمفهوم ديال الفلسفه الاسلاميه هو النفس المطمئنه اللي وصلت لواحد المرحله مرتفعه من السيلف استيم وتدير داكشي اللي بغات حيتاش بغاتو. والانسان هو النفس اللوامه اللي دائما اوفر جوين وداون جوين. والسيلف اوفر كامين هو فاش تعطي العصا لديك النفس الاماره بالسوء اللي تتجرك للمعاصي. وما تنقصدش المعاصي الدينيه، بل تنقصد بالمعاصي اي حاجه تجعلك تنحرف على الاهداف ديالك وتتهبطك المستوى ديال عامه الناس الرعاه كما تيسميهم ابن باجه، اولا ذا هيرد القطيع كما تيسميهم نيتش. انك دير خطيئه تجاه الارض ودابا ابشع حاجه. يعني فالاوبرمانش هو اللي ما تيخليش راسو يطيح في داك الفخ ديال انجلسا 5 دقائق عموما، حيت صافي عاقبه اللي يجيك 5 دقائق ما عمرها ما تتسالي. هادشي اللي تيجعلنا نحرفوا على الاهداف ديالنا تيسميه ستيفن بريسفيلد ريزيستنس اولا المقاومه. يعني انك تتولي تتقاوم اي حاجه تقربك من الاهداف ديالك اللي هما بحال العجز والخوف والسيلف ميديكيشن والتسويف. هذا الموضوع ديال الريزيستنس موضوع اخر نقدروا نهضروا عليه في فيديو اخر الا بنتو ليا بغيتو في التعليقات. يعني البشر الخارقين هما اللي تيتغلبوا على ريوسهم والشهوات ديال الانفس ديالهم، بحال 5 دقائق فيسبوك، غنوض نشوف نحل الثلاجه اش فيها الى اخره. وديك الطاقه اللي عندهم تيحولوها لطاقه خلاقيه تيحققوا بها الاهداف ديالهم. تاملات ميتافيزيقيه. بالنسبه ليا فالامل ديال نيتشه هو الناس يتبعوا النصيحه ديالو باش سيلف ترانسفورميشن ديال الافراد تولي ظاهره اجتماعيه، بحال فاش التفاعلات الكيميائيه على مستوى ميكروسكوبي تتبدل الخصائص ديال شي سائل ماكروسكوبيا. الا كل شيء في المجتمع بدا كيحاول يتغلب على راسو ويطور نفسه، فالمجتمع براسو غيتبدل، حيت هو في نهايه المطاف مكون غير من دوك الافراد. واحد الملاحظه، فهاد الريليجيوس انالوجيز اللي درتهم في هاد لا فيديو ما درتهمش باش نقول لك راه قالها الرسول هادي 1400 عام وخبتها عليك الناصا، لكن باش نبين لك ان الثقافه ديالنا راه حتى هي غنيه بالافكار الا عرفنا نجبدوهم.